मैं यहाँ पर मदु कर रहा हूँ कि वो आएँ और अपनी खूबसूरत आवाज़ से हमारे गुरु को अज़ान मुकम्मल करें।
محمد رسول الله محمد رسول الله ما شاء الله محمد رسول الله ما شاء الله جيد والذين معه سبحان الله ما شاء الله تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا ما شاء الله ما شاء الله محمد رسول الله والذين معه الله ما شاء الله والذين معه أشداء على الله ما شاء الله ما شاء الله تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا الله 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 جيد ما شاء الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود أحسن أحسن ما شاء الله ذلك مثلهم
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ولسوف يعطيك ربك فترضى سبحان الله. ألم يجدك يتيما فأما اليتيم